مرحبا بكم سيدتي آنستي سادتي إلى هذا اللقاء الخاص المباشر من برنامجكم، لقاء خاص على كشبخس.com. أحييكم أنا مصطفى غلمان ورفقتي زميلي محمد أمين بدوي في الإخراج الثقني. وقع المغرب والصين مؤخرا اتفاقية مهمة جدا تهدف إلى زيادة التعاون والشراكة بين البلدين الصديقين في إطار ما يسمى بالحزام والطريق المشتركة. وكان المغرب قد انخرط منذ العام 2017 كأول بلد مغاربي ينضم إلى المبادرة، ولكن قبل هذا وذاك كانت هناك مبادرة مهمة جدا استراتيجية في إطار فتح علاقات دبلوماسية موازية بين البلدين الصديقين في إطار المجتمع المدني. يتعلق الأمر بالجمعية المغربية الصينية للصداقة التي يترأسها الأستاذ المحامي والفاعل الدبلوماسي الأستاذ خالد الفتوي، وينوب عنه من الطرف الآخر الصيني السيد سونغ فينغ. سيدتي سادتي، في هذا اللقاء سنسلط الضوء عن مستقبل هذه العلاقة التي بدت مؤخرا تعرف انتعاشة كبيرة بعد الاتفاق الأخير للحزام والطريق الاستراتيجي. مرحبا بك الأستاذ خالد. شكرا دكتور مصطفى، شكرا على الاستضافة، وإحنا رحنا إشارتكم في أي توضيحات بخصوص هذا المشروع، رحنا إشارتكم في أي أسئلة. بارك الله فيك. شكرا جزيلا دكتور مصطفى، كما عودتنا جميعا على مبادرة مهمة، ونحن رحنا إشارتكم كفاعلين جمعويين. لنا مبادرات فيما يتعلق العلاقات المغربية الصينية في إطار دبلوماسية موازية. مرحبا. شكرا. Bonjour monsieur Song Feng. Bonjour. مرحبا. Docteur مرحبا. Mustafa. بارك الله فيك. مرحبا. Merci de nous inviter et très heureux d'être ici. C'est un honneur. Merci. في البداية الأستاذ الفتوي، ربما توقيع الاتفاقية مؤخرا كانت لها يعني حظوة كبيرة بالنسبة لكم في الجمعية المغربية الصينية ذات الصداقة المشتركة. للسنوات الماضية عرفت أيضا حركة دبلوماسية واعية بالشروط التاريخية الراهنة التي تفرضها العلاقات الدولية، وفي إطار ربح ولكن أيضا في العلاقات المشتركة الثقافية والتربوية في المجالات المتعددة الأخرى. إلى سمحتي نبدأ بالجمعية المغربية الصينية التي يعني لها استراتيجية للعمل المشترك بين البلدين الشقيقين، البداية ديالها وأيضا ما هي أهم الأهداف التي خططها في السنوات يعني الراهنة. بسم الله الرحمن الرحيم. أولا باسم الجمعية المغربية الصينية ونيابة عن باقي أعضاء مكتب هذه الجمعية وباقي أعضاء الجمعية العمومية الخاصة هذه الجمعية، وأحييهم كلهم بهذه المناسبة، فاعلين شباب نساء، جميع اختصاصات في المحاسبة، في الهندسة، في قطاع الشباب، في قطاعات متعددة، وأحييهم هذه المناسبة لأن هذا العمل هو عمل مشترك، عمل جماعي. أولا أشير فيما يتعلق بداية هذه الجمعية، بداية أنه أشتغل في هذا الملف المتعلق بالعلاقات المغربية الصينية أزيد من 17 سنة. وبهذه المناسبة كذلك لابد أن أحيي السيد عمر الجزري، الله يرحمه، وفي هذه المناسبة نترحموا عليه، وكان معي في البداية من أول زيارة اللي كانت زيارة نينغو. ولا بد كذلك أن أحيي كذلك السيدة رئيسة المجلس الجماعي السيدة فاطمة الزهراء المنصوري، وقامت بدور فعال كذلك في تطوير العلاقات بين الصين والمغرب وهذا التاريخ. وكانت ندبتني لتوقيع التؤامة بين مدينة سوزو ومدينة مراكش. والإشارة فقط أن هذه تقريبا شهرين أن السد العالي بالله
وافقت على هذا التؤامة، وكانت تؤامة تزهو مدينة مراكش. وكانت وراء هذه المبادرة كانت السيدة فاطمة الزهراء المنصوري، وأشكرها بهذه المناسبة وأحييها وأتمنى لها التوفيق والنجاح. وإن شاء الله لابد غادي كما قالت سابقا بدعم هذه المبادرات، لابد إن شاء الله غادي تقوم بدعم العلاقات بين المغرب والصين. كذلك أحيي السي العرب بالقيد بهذه المناسبة، هذه النصة، لأنه كذلك اشتغل في هذا الموضوع المتعلق بالعلاقات المغربية الصينية. وبعد ذلك أحيي من خلالهم مجموعة من الأطر كالأستاذ ضياء بن جلون كإطار رئيسة قسم العلاقات الخارجية لسهبات كذلك، وباقي من قسم العلاقات الخارجية، وباقي قيم الموظفين والأطر اللي ساهموا جميع في هذا العمل. وحاليا مراكش ان شاء الله مقبله في الشهر القادم على احتضان ملتقى مهم ديال عام ديال الصين في المغرب ستحتضنه مدينه مراكش. اذا علاقتنا مع الصين علاقه ديال 17 سنه وليس علاقه وحاولنا من اجل استمراريه هذه العلاقه اكثر نخلقوا واحد الاطار على مستوى المجتمع المدني اللي هو الجمعيه الصداقه المغربيه الصينيه، باش تضم حتى فاعلين غير الفاعلين المنتخبين، باش تكون حتى فاعلين من المجتمع المدني، لان هذا الموضوع ما تيهمش الجماعات، صح، ما تيهمش المقاطعات، ما تيهمش الفاعلين الرسميين، ولكن تيهم المجتمع المدني بصفه عامه، كاعلاميين، كمثقفين، كصناع تقليديين، كسياسيين، وكذلك كاساتذه جامعيين، كاكاديميين، كطلبه، كنساء، كفنانين، كل معني بهذا الموضوع. إذا هذا العمل استمر مدة 17 سنة، وبالتالي توج مؤخرا بجائزة اللي حصلت عليها الجمعية، اللي جائزة كاميليون، اللي هي أول جائزة لها على مستوى هو إفريقيا بكاملها والعالم فرنكوفوني، بحيث تم اختيار الاسم ديالي لهذه الجائزة. وهذا ماشي اختيار فقط لخالد الفتاوي، ولكن اختيار لمدينة مراكش بصفة عامة، اختيار المغرب بصفة عامة، واختيار كذلك لجمعيتنا كجمعية كذا اللي قامت بهذا العمل. نعم، طبعا الإشارة أنه الأستاذ خالد الفتاوي كان قد اختير من ضمن 16 شخصية بارزة من أصدقاء التنين الصيني في شوتنبين من العام 2021، وهذا طبعا يفخر به المراكشيون وأيضا كل المغاربة. للإشارة فقط سيدتي أنستي سادتي، الأستاذ سونغ فينغ يتفهم يعني الخطاب باللغة العربية، ولكن يمكن توجيه الأسئلة إليه باللغة الفرنسية، على أنه يمكن لنا نسأله قضية ديال شرح بعض التفاصيل للأجوبة ديالهم. Monsieur Feng, dans le cadre de la diplomatie étrangère, l'association marocaine-chinoise dirigée pour Monsieur Khalid El-Fataoui côté marocain et Monsieur Song Feng côté chinois, a été à l'origine de la création de la chambre de commerce marocain-chinois à Asmara dans le cadre de la coopération avec la Chine. Quelle est la signification de cette étape et comment vous voyez l'avenir de la relation entre la Chinoise et le Maroc? Bon, tout d'abord, j'aimerais bien te parler. Moi, je suis venu au Maroc depuis 2001. Ouais. C'est exactement 20 ans. J'ai vu énormément de changements. Donc, depuis 2001 jusqu'à 2021, et la croissance économique et puis amélioration sociale. Alors, le Maroc, on a réalisé énormément d'achèvements. Donc, dans ce cas-là, je pense, nous, les deux côtés, la Chine et le Maroc, nous avons une chose très importante en commun, lequel c'est la sécurité du peuple et puis amélioration du niveau de la vie pour le peuple. Nous, les deux côtés, la Chine, le Maroc, pendant ces 20 ans que j'ai vu, on a fait la même chose. Donc, c'est pour ça que je dis, donc, c'est dans ces sens-là, nous les deux
côtés. Nous avons ces choses noyaux ensemble. C'est un très important élément en commun. Maintenant, le Maroc, on a signé officiellement l'initiative de une route, une ceinture, et promouvée par la Chine, ce qui est passé de 140 pays au monde entier. Et le Maroc, c'est le premier pays qui a signé cette initiative. En 2017. Depuis 2017, c'est le protocole. Ah, le protocole. Et c'était réellement, officiellement, on est participé. Oui. Donc, ça veut dire, le Maroc, nous, on est entré dans une nouvelle ère pour approfondir encore plus la coopération ensemble avec la Chine. Donc, ces dernières 20 ans, vraiment, il y a une grande amélioration, il y a un grand développement entre les deux pays. Et je suis sûr et certain que la relation entre les deux pays, ça va être encore renforcé par cette initiative, ce qui concerne dans tous les secteurs. Et surtout, nous, les associations Maroc-Chine, on est prêts pour participer, pour faire ce service pour les deux côtés. طيب يعني باختصار العيشه ديالو واحد المده ديال 20 سنه هي يعني عرفته بالمغرب بشكل كبير جدا وواسع. كانت عنده علاقات مهمه جدا في الوسط الاقتصادي والاجتماعي والثقافي. من بين اهم الخصوصيات اللي تتميز بها المغرب هو الاستقرار ديالو والامن ديالو، وهذا الامر يدعو يعني الى التفكير جليا منذ زمن بعيد في اطار العلاقات المشتركه مع الصين، وفي اطار ديال البحث على شركاء حقيقيين اللي تتلمس فيهم من خلال الجمهوريه الصينيه الابعاد الكبرى ديال الاستقرار والامن الدوليين، انه يكون للمغرب حظوه كبيره عند الصين تمنح واحد الدرجة مهمة على المستوى الإفريقي والعالمي. هذه 140 دولة تقريبا اللي عندها علاقات مشتركة قوية في إطار الحزام. المغرب أول بلد أفريقي توقع في 2017 البروتوكول. الآن اتفاقية الحزام الطريق توقعت بشكل رسمي لتعميق العلاقات الاقتصادية بكل أبعادها في الإطار ديال ربح ولكن أيضا في إطار الأبعاد المشتركة ديال تحقيق استثمارات قوية في كل الأبعاد ديالها في مدن عديدة بالمغرب. وهذا المشروع أيضا له قدرة كبيرة على أنه يعطي ويوسع في الروافد الكبرى للعلاقات اللي تتشهدها ما بين الصين والمغرب في واحد التصاعد ملفت، واللي غادي تعمل كل من الصين والمغرب على تقويتها وعلى أيضا تأطيرها باتفاقيات مشتركة قوية في مجالات متعددة اللي غادي تنفع البلدين وترفع أيضا من يعني الرصيد الكبير للهموم المشتركة اللي تعرفها يعني هذه الاتفاقيات اللي يمكن لها أنها تخدم الشعبين الشقيقين الصيني والمغربي. وأيضا تحدث سي سونغ على الإطار الذي يشتغل فيه مع الأستاذ خالد الفتوي اللي هو الصداقة المغربية الصينية، الجمعية اللي خدت على عاتقها على أنها تبني هذه العلاقات إلى ما فيه خير للبلدين الصديقين، وعلى أنه هذا العمل ستكون له أبعاد كبرى استراتيجية في المدى القريب والمتوسط والبعيد، وغادي تكون هذه الخدمة رافد أساسي لتثمين هذه العلاقات ولأيضا إعطائها الزخم الأوفر والأبعد في كل الأبعاد. شكرا لك الأستاذ سونغ. نتمنى أنه نكون على الأقل حط واحد بشكل تقريبي التدخل ديال الأستاذ سونغ. نمشي أيضا للسؤال الموالي للأستاذ خالد الفتوي. طبعا هذه الاتفاقية الأخيرة ديال الحزام الطريق ربما أعطتكم واحد الدفع آخر من أجل تثمين العلاقات الصينية
المغربية. ما هي أهم الخطوط العريضة اللي يمكن تسجلوها في المقاربة ديال الاتفاقية، خصوصا وأنها تتأثر واحد المجموعة من الالتزامات بين البلدين في الإطار التكنولوجي، الإطار الرقمي، الإطار الاستثمارات في مجالات متعددة، في المجال ديال السيارات مؤخرا كان الاتفاق ديال أنه يتعمل واحد المصنع للقاحات. كاينه ايضا ابعاد اخرى استراتيجيه ذات افق مفتوح. كيفاش تشوفوها انتم في الجمعيه، وما هي المؤطرات اللي يمكن لكم تنظفوها وتبرزوها من خلال العمل ديالكم الدبلوماسي على مستوى المجتمع المدني؟ شكرا. اولا فيما يتعلق بتفعيل هذه الاتفاقيه ونقل هذه الاتفاقيه من مجرد اوراق الى حيز تنفيذ. كانت هناك اشارات مهمة من الصين. أولا الصين هي القوة والدولة العظمى حاليا، وتجاوزت أمريكا، وهذا المسألة من الناحية الرقمية ومن حيث الأرقام ومن حيث كذا فهو ثابت. معنى أن المستقبل بالنسبة للعلاقات الدولية ستلعب الصين دور حاسم في هذا المستقبل في هذا الإطار. وكذلك أن الصين لماذا اختارت المغرب ولم تختار الجزائر؟ هذا إشارة مهمة. الصين اختارت المغرب، وهذا أشار إليه صديقي مسيو سونغ، نظرا لاستقراره، نظرا لاستقرارية المؤسسات، نظرا لقوة النظام ديالو، نظرا لأن الشعب مؤهل ليكون قاطرة فعلية للتنمية بإفريقيا بكاملها. الصين ليست لها جميع المعلومات، لها عدة مراكز دراسات. سنستغرب أن نقول سنوات وكنا نمشيو للصين وتيجيو مراكز دراسات وتعطونا أرقام حقيقية على جميع الأمور، أمور في السياحة، في الاقتصاد، في الثقافة، في أي شيء فالصين ملمة به وتعرف أن المغرب هو القوة الصاعدة الحقيقية الأولى. ومن ثم وسجلوا للسيد سونغ بأنه حين انتقلنا جميعا إلى القرقرات وأخذ الكلمة في قلب الصحراء المغربية، وكان أول صيني أخذ الكلمة في قلب الصحراء المغربية وحامل العلمين المغربي والعلم الصيني، وخاطب الشباب ديال السمارة والشباب ديال الدخلة وشباب العيون، وقال لهم تشبثوا بملككم، تشبثوا بملك المغرب. اليوم هو صيني، تشبثوا بالملكية وبملك المغرب. فالمستقبل مع الملكية، والمستقبل مع ملك المغرب، والمستقبل أنكم تعيشوا داخل الوحدة الترابية للمغرب. وهذا القول ديالو في الحدود مع الجزائر، وهذا القول ديالو كصيني من داخل الصحراء المغربية. وهذه إشارة ماشي تيقولها ككلام، طبعا كلام بعد وجهة نظر كذلك رسمية، ماشي يقول هذا الكلام. معنى أن الصين، إشارة ديال الصين كانت إشارات مهمة من 2017 حين تم توقيع البروتوكول. حاليا انتقلنا إلى السرعة القصوى في الأربعاء في الأسبوع القادم حينما وقعنا الوثيقة التنفيذية للبروتوكول. هنا الوثيقة ماشي تتعلق فقط بالجانب اللي يتعلق بالبنية التحتية، فيتعلق بجوانب متعددة مهمة بما في ذلك تعليم اللغة الصينية. هنا افتتحنا مؤخرا معي صديقي بشراكة مع مدارس متخصصة بداية تعليم اللغة الصينية. افتتحنا تعليم اللغة عن بعد من خلال جمعيتنا. وثم هنا هذه مسألة سي خالد إذا سمحتي، واش المراكز الثقافية الصينية يعني يمكن لها تمركز أيضا في إطار العلاقات الثقافية والحضارية بين الشعبين الشقيقين في مدن متعددة، خصوصا كمثيلات المراكز الثقافية الأخرى الإسبانية والأمريكية والألمانية؟ هل هناك فكرة لافتتاح مركز ثقافي صيني في إحدى المدن؟ أولا المركز الثقافي تسمى مراكز ثقافي تسمى المعاهد ديال كونفوشيوس. ومعاهد ديال كونفوشيوس جوست كاين معهد ديال كونفوشيوس في الدار البيضاء وفي الرباط وكذلك في طنجة وكذلك في أكادير. وهنا لابد أن نحيي الأستاذة فاطمة الزهراء، كانت وراء اتفاقية فاطمة الزهراء المنصوري، كانت عندها هذه الفكرة في السابق مع مدينة نينغبو أو مع جامعة نينغبو على أساس فتح مركز ثقافي في مراكش كونفوشيوس بمراكش بشراكة مع جامعة القاضي عياض. وأنا متيقن إن شاء الله راه السيد الرئيس
رئيسا لاستضافه الوزاره راه غادي تسهر على التنفيذ ديال هذا البرنامج، لان عندها البرنامج ديالها هو معهد ديال كونفوشيوس في مدينه مراكش لتمكين الطلبه كذلك والاساتذه والمتتبعين والمهتمين، لانه ما يمكنش تكون اي شيء فيما يتعلق بالصناعه والتجاره الا ما كان معهد ديال كونفوشيوس، معهد ديال اللغه باش نتقاربوا. وهذا الاولويات هو التعليم ديال اللغه الصينيه في المدن المغربيه بكاملها، بما في ذلك نتمناو حنا وعدناهم في السماره، وحنا السيد العامل ديال السماره حيي بهذه المناسبه واشتغل معنا كثيرا في هذا الموضوع لمعهد لتاسيس يكون عندنا معهد ديال تعليم اللغه الصينيه داخل السماره. والسيد العامل زودنا بقعه ارضيه وخصنا جميع الامكانيات، وحنا تنشتغلوا في هذا الموضوع باش يتفتح كذلك معهد ديال كونفوشيوس لتعليم اللغه الصينيه في مدينه السماره المغربيه. وهذه من بين المسائل على مستوى الطريقه وخريطه او سياسه الطريق اللي تسمى الحزام والطريق، لانه مسائل ليس فقط بنيه تحتيه او ان الصين هذه تستطيع تخلق ممرات بحريه او ممرات نهريه او ممرات عن طريق السكك حديدي لتسويق صناعتها. هذا هو ماشي هو هذا هو المهم. المهم هو ان المغرب غادي يحتضن مجموعه من الاستثمارات مهمه جدا، الاستثمارات الصينيه في البنيه التحتيه، بما في ذلك الطريق السريع دابا اللي غادي يكون ان شاء الله بين الدار البيضاء الى غايه اكادير في البراق ربما بتمويل هذول صيني وهذه يسجل بشكل ايجابي كذلك المغرب، كذلك الميناء ديال الدخله اللي غادي يكون اهم ميناء في افريقيا، وغادي يربط القاره الافريقيه مع امريكا وغيرها اكبر منتجع في افريقيا وغيرها من المطارات والموانئ والطرق اللي تيقولوا الصين. هذه تبين ان الصين منخرطه في التنميه في المغرب، وهذا يشكل بشكل ايجابي جدا وهذا تكون عنده اثار ايجابيه على الاقتصاد وعلى طيب شكرا سي الفتاوي. Monsieur Song, la relation sino-marocaine est-elle basée pour un concept gagnant-gagnant sont intégrés d'autres éléments de coopération et de partenariat tels que les domaines culturels, environnementaux, technologie, etc. Bon, l'initiative d'une route, une ceinture de la Chine, c'est pour tous les pays qui participent le gagnant-gagnant. Ouais. Donc, tous les pays sont indépendants. Il y a de leur propre caractère et puis leur propre l'avantage. Alors, l'initiative, c'est pour bien profiter et bien exploiter ces avantages pour faire les échanges. Donc, cette initiative, c'est très important que l'État chinois encourage les investisseurs et l'encourage les échanges culturels pour améliorer les relations entre les 140 pays, pour améliorer le niveau de la vie et pour renforcer les relations entre les peuples. Bon, ça, on appelle c'est gagnant-gagnant, parce que nous avons tous un seul but, c'est pour la sécurité pour les peuples et pour améliorer sans cesse le niveau de la vie. Voilà, ça c'est notre but essentiel. Voilà. طيب يعني فلسفة ربح عند الصين ليست فقط علاقات اقتصادية مشتركة، ولكنها أيضا علاقات مفتوحة على كل الاتجاهات اللي تتحظى باهتمام مشترك بين 140 دولة اللي تتأطر علاقات عميقة جدا مشتركة. أول شيء في فلسفة ربح الصينية هو تقوية يعني العلاقات من الداخل، من أجل مصلحة الشعوب، من أجل استقرارها، وأيضا من أجل الرفع من مستوى العيش
عند هذه الشعوب. كما أنه ربح أيضا هي ثقافة مشتركة، ثقافة ديال الارتهان على محاور مهمة في العلاقات الدولية اللي تتكون ذات طبيعة منفتحة على معرفة العلاقات الثقافية بين الشعوب، في تطوير هذه العلاقات إلى ما فيه مصالح اللي تتكون فيها استثمارات كبيرة لا على مستوى الثقافي ولا على المستوى الاقتصادي. وربما أيضا أن هذه الفلسفة ديال ربح هي من أهم الوعاءات الكبرى اللي يمكن تقمصها، وأنها تفتح العلائق ما بين هذه الدول اللي انخرطت في الحزام الطريق في الإطار ديال الأبعاد المشتركة اللي يمكن مثلا كل دولة عندها خصوصية، وهذه الخصوصية ممكن تكمل الدول الأخرى التي تعيش بجانبها. وعلاقة بذلك فالصين ترى أنه هذه التجمعات ممكن على أنها تعطي واحد الدفعة كبيرة جدا في إطار العلاقات اللي يمكن تستقر فيها الشعوب، وأيضا تعرف واحد النمو بشكل مضطرد، وأيضا تعمل على تحقيق الاستقرار اللي في الاكتفاء الذاتي، وأيضا في أيضا تنوع بما فيه صالح الشعوب الأخرى. طيب سي الفتاوي غادي نزيد واحد المحور أخير بالنسبة لنا في المغرب، ننظر إلى الصين كشريك قديم جديد، ولا يمكنه أن يكون بديلا لأي عالم آخر. المعروف على أنه قلتم في كذا مناسبات على أن المغرب كما أن له علاقات مشتركة كبيرة استراتيجية مع الاتحاد الأوروبي ومع أمريكا وكندا وأستراليا، وأيضا تجمعات اقتصادية كبيرة مثل مثلا الإكوارس بأفريقيا وغيرها من التجمعات الأخرى. كيف تنظرون إلى هذه التوازنات الاستراتيجية التي باتت تفرضها العلاقات الدبلوماسية والاقتصادية في السنوات الأخيرة؟ تعلمون أن جلالة الملك براغماتي، ولكنه أيضا يؤسس لحكمة الاشتراك الدبلوماسي في الكثير من العلاقات، حتى ولو أن هذه العلاقات ربما تحكمها مصالح إلى حين، ولكنها أيضا تنفع في الإطار ديال استمرار السلام والصداقة بين جميع الشعوب. كيف تنظر إلى هذه التوازنات وكيف ستحقق مآلاتها في انتظار ما سيأتي من الأيام؟ وهنا ربما نفتح واحد القوس ديال التداعيات ديال الكوفيد اللي أخرت إلى حين ربما الكثير من المشاريع بما فيها المشاريع السياحية اللي تضررت فيها الساحة المغربية بشكل مباشر. أولا لابد أن نشير إلى مجموعة من الخطوات اللي جلالة الملك قام بها، واللي تبين أن جلالة الملك كان رجل دولة بامتياز، كان رجل وطني بامتياز، كان رجل يحب بلاده ويحب الشعب ديالو بامتياز الامتياز. نعم. جلالة الملك اختار من البداية واحد اللقاح سميتو سوليطار. نعم. وحيث اختار هذا اللقاح كانت إشارة كبيرة جدا للعلاقات المغربية الصينية. جلالة الملك أوليك ما بقاش فقط انتقل إلى مرحلة إنتاج اللقاح، وإنتاج اللقاح والتوفر على هذه التكنولوجيا معنا القوة الاستراتيجية الكبرى. هي تكون عندك في إفريقيا بكاملها، لكن عندك التكنولوجيا وكان عندك الوسائل العلمية لإنتاج اللقاح وتوزيعه. وكانت البداية الحمد لله استطعنا ننجو، والحمد لله بديت عملية التوزيع، وكانت الكابون الدولة الصديقة الشقيقة من الأوائل اللي استفدوا من اللقاح صنفا الإنتاج المغربي 100%. هذا بفضل حكمة جلالة الملك. جلالة الملك هذا أشار إلى الأهمية ديال العلاقة مع الصين في جميع النواحي. وهنا غادي نخاطب الطلبة وغادي نخاطب الصانع التقليدي باش نبسط، وغادي نخاطب ونبدا بالطلبة. جمعية الصداقة المغربية الصينية وصلت حاليا حوالي 50 طالب قبل حتى الكوفيد، وزاد أرسلناهم إلى مدينة نينكبو واستفدوا من المنحة. ولكن بعد سنة ماشي ما كان أي طالب يستفد من المنحة أو طالبة تستفد، لا كان في المستوى ولا تبين أنه عنده رغبة حقيقية للطلب العلمي.
الجانب اللي تنخاطب به الصناع التقليديين وتنخاطب به الصناع التقليدي المتضرر رقم واحد من ازمه كوفيد، ان الصين يمكن تكون بديل عن طريق ديك وضع واحد انشاء دي فيلاج ديال مراكش في قرى هذه القرى تتشمل الصناعه التقليديه وتكون في المحافظات ديال الصين، وبالتالي فقط محافظه قريه سميتها مراكش بصناعتها بزخرفتها بتراثها بكذا يمكن تكون تخلق واحد الانعاش كبير وتسويق كبير لمدينه مراكش داخل الصين من خلال دوله عظمى امكانيات هائله، وبالتالي مابقاش تحتاج الصنع التقليدي فقط عمليه التسويق ولكن يمكن الصناعه التقليديه ينتقل لهذيك الاسواق الكبرى. كذلك ما يسمى اللي محتاج للصناعه التقليديه اكثر هو التسويق اونلاين، هو هذا التسويق عن طريق برامج معلوماتيه، عن طريق علي بابا، عن طريق مجموعه. يمكن الصين ان توفر هذا للصناعه التقليديه، يمكن الصين ان توفر كذلك الصناعه التقليديه الديزاين، يمكن الصين توفر اللومبالاج وغيرها من المسائل اللي محتاج لها الصناعه التقليديه. يعني تكلمنا على غادي نتكلم لك على قطاع الخدمات وتنحيي هنا المهندسين المحامين وانتين متبعينا المهن الحره. راه هذا الموضوع ديال طريق الحرير غادي يهم حتى المهن. فينا هو التأطير القانوني في هذا، فينا الخدمات القانونيه يمكن تكون، فينا الخدمات البنكيه اللي خصها تكون، فينا هذا موضوع هذه ثوره حقيقيه شامله كبيره اللي خصنا نكونوا مستعدين لها على مستوى خدماتي، على مستوى التأطير القانوني، على مستوى العلاقات البنكيه، على مستوى مثلا الاعتمادات المستنديه وغيرها من المسائل اللي نكونوا خصنا واجدين باش نكونوا حنا كخدماتيين، نكونوا حنا كمحامين، نكونوا حنا كمتقين، نكونوا كأطباء، نكونوا كمهندسين، كمحاسبين، كلنا معنيين بهذا الجانب يتعلق بهذا الحزام والطريق. كل عمل ما تصورش غادي يكون عندنا بين الصين وبين افريقيا خصنا نكونوا موجودين ليه، خصنا نكونوا مستعدين ليه. معنى ان هذا الموضوع هو موضوع مهم، موضوع من الناحيه الاستراتيجيه. مجرد توقيع اتفاقيه، وهنا تنحيي احسن وزير بالنسبه لي اللي هو السي بوريطه، هذا اللي وقعها في الاربعاء. من بعد توقيع يوم الاربعاء جاء البرلمان الفرنسي ودار دوره ودار فيها البوليزاريو، جابهم في وسط قبه البرلمان الفرنسي. ماذا تعني ذلك؟ يعني ان فرنسا حست بابتزاز، يعني ان فرنسا حست براسها انتهت. معناه ان فرنسا حست ان ذاك المستعمر وهذاك المستعمر حس براسه ان الاسواق ديالو انتهت، ان دخول الصين استفز الغرب، استفز فرنسا، ومن خلال ذلك تبين ان هذا المشكل اللي ديال الصحراء المغربيه هو مشكل يتعلق بفرنسا وباسبانيا اصلا. وبالتالي ان دخول الصين دول استطاع بفضل حكمه صاحب الجلاله استطعنا نديروا تحول استراتيجي كبير على مستوى السياسه الخارجيه المغربيه، وانتقلنا الى مرحله اخرى هي مرحله الهجوم وليس فقط مرحله الدفاع، وانتقلنا الى مرحله ما بقيناش محتاجين. هنا نسجل نقطه اخرى كذلك، الصين صوتت لفائده المغرب في مجلس الامن الاخير ولم تصوت مع الجزائر، وهذا اشاره كبيره جدا ناخذها. كان ايضا ضغط دبلوماسي ديال الصين الحليفه ديالها روسيا كذلك باش تلغي الموقف. الله يعطيك الصحه دكتور. ومن خلال الصين ناخذ روسيا، من خلال الصين ناخذ كاع المعسكر الاخر الى جانبنا. اذا الصين ما بقاش نحتاج الابتزاز الفرنسي. الا سمحتي السي خالد، التكتل ديال شرق اوروبا اللي وقع معه ايضا بوريطه يعني اتفاقيه في اطار التكتل الاقتصادي الشرق الاوروبي. صح. وهذا ايضا ربما له دعاماته الكبرى في الاطار ديال الدبلوماسيه الجديده ديال جلاله الملك. هذا المغرب انتقل كما قلنا من دائما اعتماد على فرنسا واعتماد على ابتزاز فرنسا، وحنا ملزمين نعطيو اي مشروع قبيل فرنسا بالاثمنه اللي بغات فرنسا. انتقلنا الى البحث عن شركاء جدد في مقدمتهم الصين، وهذه خطوه مهمه جدا، وهذه خطوه وخصنا نوجدوا راسنا، ما بقاش مساله فاعل رسمي، خصنا نوجدوا كمثقفين كفنانين كصناع تقليديين كطلبه
كلنا نتوجدوا ونمشيو نفهموا فلسفه التاريخ، فلسفه التاريخ وفلسفه الحرير، لان الحرير ماشي جاب غير الحرير، كان جاب امور كثيره منها الشاي. احنا دابا باقي تنعتمدوا على الصينيه. شنو هي الصينيه؟ هي داك الصينيه باقي تنقولها في ثقافتنا. الصينيه هي جات من الصين، اي حاجه من الصين. اذا ان شاء الله باذن الله فضل الفاعلين ولين، ونتمنى ان شاء الله وطال الاستاذه فاطمه الزهراء المنصوري كعوده مدينه دينا ان شاء الله ديالنا تعطي الاولويات لتفعيل هذه الاتفاقيه في قطاعات معينه، وخصوصا في القطاع ديال الصناعه التقليديه والقطاع السياحي. طيب كسؤال اخير غادي نوجهه لمسيو سونغ، لا استراتيجي دو ترافاي دو لاسوسياسيون ماروكو chinoise encourage-t-elle l'élargissement d'autres objectifs au sein de l'amitié entre les deux pays amis? Bien sûr, notre but de l'association, c'est pour améliorer les relations et pour renforcer les relations bilatérales pour les deux pays, le Maroc et la Chine. Et ces dernières années, grâce à cet effort de Maître Fataoui, le dynamo, voilà, on a envoyé pas mal des étudiants, des meilleurs de Marocains pour faire leurs études en Chine. Et tous les étudiants qui étaient en Chine, ils nous racontent des enthousiasmes de la Chine. Et puis, donc, ça, c'est un très bon signe que les deux pays, nous avons beaucoup de potentiel, nous avons beaucoup voilà, dans le futur. Ouais. Donc, ça veut dire que nous avons beaucoup de choses à faire encore dans le futur. Ouais. On va faire notre effort. أحسن كلمة ربما نختموا بها هذا اللقاء. طبعا مسيو سينغ تيقول بأن الطموح مشترك وآمال مشتركة بين الدولتين الشقيقتين الصديقتين والشعبين الصديقين في إطار طبعا تبادل الخبرات المشتركة، وأيضا المعالم الكفيلة بأنها تخط واحد طريق كبير جدا ثقافي تربوي، وفي الإطار ديال الدعم ديال الدولتين ومن جانبنا أيضا كمجتمع مدني، أيضا في إطار الدعم ديال السيد الرئيس الأستاذ خالد الفتاوي اللي قام بمجهودات كبيرة جدا من أجل إضفاء هذه النوعية ديال العلاقات المشتركة على المستوى الثقافي والتربوي والجامعي والتكويني، وأيضا بزاف ديال الأشكال اللي يمكن تكون مفتوحة على اتجاهات كبرى، أهمها على أنه طلبة المغاربة المجدين اللي بغاو يدرسوا في الصين كانت عندهم واحد الفرصة كبيرة من خلال هذا العمل المشترك اللي قامت به الجمعية ديال الصداقة المغربية الصينية، واللي دعمتها أيضا الحكومتين المشتركتين. غادي تبقى هذه الآمال عريضة مفتوحة وأيضا مندفعة إلى الأحسن بإيجابية وبروح متيقظة، وأيضا بإشباع ديال التصميم الأكيد على أنه غادي نوصلوا للأهداف ديالنا. شكرا سي سونغ، ميرسي بيان، شكرا لك. ميرسي. الأستاذ خالد الفتاوي، شكرا لك على الحضور ديالك المتميز وعلى أيضا الأدوار الكبرى اللي تقوم بها لصالح البلد ديالنا المغرب. شكرا لك، بارك الله فيك. سيدتي أنستي سادتي، وصلنا إلى نهاية اللقاء من هذا البرنامج الخاص على كش بريس بونكوم. هذه تحياتي، أنا مصطفى غلمان، رفقتي كان زميلي محمد أمين بدوي في الإخراج التقني. إلى اللقاء.